C de rentabilité et C de fermeture. عطاني لا فونكسيون سوا لو كو توتال est égal 3Q أس 3 ناقص 6Q au carré زائد 12Q. وقال لي في السؤال calculer le prix à partir duquel l'entreprise réalise le profit. يعني غير نسمع بأن بغا مني لو بري فاش لونتربريز تتولي تتربح، يعني راه تنهضر على السي دو رونتابيليتي. سي دو رونتابيليتي est égal كيما شفنا هي المين ديال الكو موين. خاصنا نقلب على الكو موين. الكو موين شنو تساوي؟ عارفينه بانه تساوي الكو توتال على كي تساوي 3 كي او كاري ناقص 6 كي زائد 12. جبت الكو موين. بالنسبه للسي دو رونتابيليتي خاص يكون عندي الشروط الاولى، يعني كونديسيون دو بروميير اوردر تقول لي بان الكو موين بريم est égal à 0. يعني تندير الشقاق ديال هاد الكو موين اللي هي 3 كيو او كاري ناقص 6 كيو زائد 12 بريم est égal à 0. ندير الشقاق تعطيني هي 6 كيو ناقص 6 تساوي 0، يعني ان كيو تساوي 6 على 6 تساوي 1. خرجت لا كونتيتي est égale à 1. كونديسيون دو سكوند اوردر تنبغي نفيريفي بها هاد الريزلطا، يعني خاص ضروري تكون كونديسيون دو سكوند اوردر يعني كبر من 0، يعني كو موين سكوند كبر من 0. الا شقيت 6 كيو ناقص 6 بريم يعني تندير المشقة الثانية، هذه هي المشقة الأولى تندير هذه المشقة الأولى تندير المشقة الثانية ديالها، يعني شنو غتعطيني هي 6 و6 كي دايرة كبر من 0، يعني بأن هاد كي تساوي 1 راه عندي صحيحة. مفهوم؟ تنجي دابا تنمشي لا فونكسيون اللي عندي، ها الكو موين هي هادي ياك، تنجي لا فونكسيون اللي عندي كو موين كي شحال تتساوي الكونتيتي فاش حسبت لقيتها تساوي 1، يعني تساوي 1 تساوي تنعوض هنا هي 3 كي او كاري، يعني 3 في 1 او كاري ناقص 6 في 1 زائد 12 تتساوي 9. اشنو تتعني هاد 9؟ هو لو بري ا بارتير دوكيل لونتربريز رياليز لو بروفي. الا كان عندي شو بري كبر من 9 راه لونتربريز رياليز بروفي. الا كان عندي بري اصغر من 9 راه لونتربريز نو رياليز با بروفي. نجيو دابا للسي دو فيرميتور ونحاولوا نخدموا واحد ليكزامبل. سي دو فيرميتور كيما شفنا العلاقه ديالها بانها تتساوي المين ديال الكوفاريابل موين. وشنا هي سي دو فيرميتور؟ سي دو فيرميتور هو لو بري en dessous duquel l'entreprise doit fermer ou la doit cesser ses activités. يعني هو داك لو بري اللي قل منه لونتربريز خاصها تسد، ما خاصهاش تبقى خدامه لانها كاينه في البيرت. اكزامبل عندنا الكو توتال تتساوي 2 على 3 كيو أس 3 ناقص كيو كاري ناقص 2 كيو ياك. وقال لي كالكولي اكزامبل، قال لي اسك سي اكزامبل سي بي سي لو بري est égal à اكزامبل ناخدو شي قيمة معينة. لو بري عطاني لو بري est égal à 9 ولا ناخدو A4 ياك. سي لو بري est égal est-ce que l'entreprise doit cesser ses activités, ou est-ce que l'entreprise doit fermer. يعني نفس السؤال
غنسمع في سي سيز اكتيفيتي ولا فيرمي، تعني بان خاصني نحسب سي دو فيرميتور. يعني عندي هنا سي دو فيرميتور اشنو تتساوي؟ اتيغال لمين ديال كوفاريابل موين. خاصني نجبد الكوفاريابل موين. عندي هنا الكوفاريابل موين، كوفاريابل موين اتيغال كوفاريابل موين اتيغال كوفاريابل توتال على كيو. عندي هنا هاد الكو توتال اللي عاطيني راه ما عاطينيش شي حاجه فيكس، راه بحال عاطيني كوفاريابل توتال. يعني غنقسم على كي تساوي 2/3 كيو أس 2 ناقص كيو ناقص 2. انا خرجت الكوفاريابل نفس الطريقه كيما خدمنا في سي دو غونطابيليتي، غنخدم دابا في سي دو فيرميتور. يعني اول غنخدم لي كونديسيون دو بروميير اوردر. كونديسيون بروميير اوردر تتعني بان الكوفاريابل موين بريم تساوي 0، لان تنحسب هنا الكوفاريابل موين فاش يكون في المين. ندير الاشتقاق ديالاش ديال 2/3 كي او كاري ناقص كي ناقص 2 بريم. ندير الاشتقاق هي 4/3 كي ناقص 1 تساوي 0 منه كي تساوي 3/4. الشرط الثاني هو الكونديسيون دو سكوند اوردر. كونديسيون دو سكوند اوردر هو الكوفاريابل موين دو بريم كبر من 0. غتخرج لي 4/3 كبر من 0. دابا عاد فين نجي نحسب يعني في المينيموم الكوفاريابل موين، يعني كي شحال تتكون تتساوي شحال خرجت قويله 3/4 هي هذه. وغنعوض فين؟ غنعوض في الفونكسيون ديال الكوفاريابل موين، يعني تساوي 2/3 الكل او كاري ناقص 3/4 ناقص 2. فاش غادي نحسبها تخرج ناقص 19/8. كي خرجت لي السيد فيرميتور هنا سالبة، يعني أي عدد سالب تنعتبر تساوي 0. سيد فيرميتور تساوي 0. وهنا هاد لو بري اللي عندي إلا قارنتو السيد فيرميتور كبر من السيد فيرميتور، يعني لونتربريز دوا كونتينيي سيز اكتيفيتي. فهم؟ اسكو إلا قال لي اسكو لونتربريز دوا كونتينيي سيز اكتيفيتي c'est de fermeture. Est-ce que l'entreprise doit cesser ses activités? C'est de fermeture. Est-ce que l'entreprise doit fermer ses activités? C'est de fermeture. يمتى تنخدم سي de rentabilité إلا قال لي est-ce que ولا quel est le prix à partir duquel l'entreprise réalise profit ولا est-ce que l'entreprise est rentable. bon هنا تنحسب سي de rentabilité. نتمنى تكونوا فهمتوا، وغنشوفوا الفيديو الاخر اللي غندير لكم ديال ليكو هو ديال لا فونكسيون دوفر.